خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين واحوالكم طيبة. اللي جيتكم بفيديو جديد. هذا الفيديو اللي جبته اليوم هو ديال الاعشاب اللي كنديروهم في الغسول. الغسول هو اللي كان الغسول هو هذا. المهم غادي نبدا لكم بالاعشاب الاول باش ما نطولش عليكم. حنايا كنديروا الاعشاب كنطحنوهم عاد نديروهم في مع الغسول، كنطحنوهم هما والغسول، ماشي كنديروا لهم كنطيبوهم، ما كنطيبوهمش باش نحتاجو حتى لهاد المواد كيبقاو عندنا مطحونين، حسن ما نطيبوهم ونديو غير الماء ديالهم. حنا بغينا كلشي يكون عندنا. نبدا لكم بالعشوب اللي عندنا هنايا. هاد الاعشاب كانوا يديروهم الجدات ديالنا. المهم غادي نعطيكم شي هذا. هذه ملويزه، ما عارفاش علاش يديروها ولكن كيديروا ملويزه، زعتر، خزامة، السلمية، الريحان، الورد، مريوه ولا مريوت، ورق السدر، شوية ديال القرنفل، شوية شي حبات هكا بحال معلقه صغيرة وصافي، قشور ديال الرمان. عندي هنايا العرعار، عندي حب الرشاد. اللي ما عندوش حب الرشاد يدير هذا زريعه الكتان حيتاش كيطلق داك السلوك، كنديروا حب الرشاد. وهنايا عندي الحبة السوداء. هادو هما المكونات اللي عندنا اللي غادي نديروهم في الغسول. دابا غادي نطحنهم. انا عندي هنايا الرحى، هادشي كامل غادي نخلطو ونطحنو. هاد المواد راهم زوينين بزاف. انايا غادي نديرهم باش ندير بهم انا والبنت ديالي، حيتاش انايا عندي الشعر فلون وبنتي عندها الشعر فلون. غادي الا كان عندكم الشعر يعني هكا بني غادي ديروهم، تزيدوا معاهم العكر الفاسي والكركديه الا كان عندكم الشعر يعني بني. عندكم الشعر يعني زعر ديروا البابونج والحلبه، لان الكركديه وهذا كيلون الشعر. الغسول ها هي، هانتوما الغسول. ديروا الكمية اللي تكفيكم، يعني ماشي ضروري تقيدوا بالمقادير اللي كندير انايا. ديروا الكمية اللي بغيتو، ديروا 3 4، تجيبوا حجره، ما تجيبوش هذا المسيق، تجيبوا الحجر، المهم اللي بغيتو، يعني الحجر ديال الغسول. هذا غادي نخلطو مع هذا. المهم سمحوا لي ما كيبانش الاخر بزاف حيتاش التصوير على قد الحال. هانتوما راه دايرة الاعشاب مع هذا مع الغسول. هانتوما الاعشاب راه كيبانوا لكم من الداخل. انا غادي نطحن باش ما يجيش الصداع بزاف ونرجع معاكم. هانتوما هنايا بعد ما طحنتهم غادي نغربلهم. هنا كنستافدوا حتى بداك الاعشاب، كنستافدوا بهم، ما كنديروش غير، ما كنسلقوهمش، يعني ما كنطيبوهمش في الماء ونستخدموا غير الماء. هنايا كنستافدوا حتى بالاعشاب. هانتوما كنغربلوهم باش داكشي اللي كيبقى هكا حرش ما كيضرناش في البشرة ديالنا. هذا راه غادي نديرو حتى للوجه. هذا الاخر، هذا الغسول غادي نحيد منه باش ندير في الوجه البشرة ديالنا، الذات كامل كنديرو به. هانتوما من بعد غادي نعاود لهم في واحد الصفايه رقيقه، راه واحد الريحة طالعه واعرة بهم. هذا غادي نديرو في واحد البواطه ونخليه. باش نبغي ندير الحنة كنحيد منه واحد المعلقة هكايا وكنديرها داك الحنة كنديرها في الوجه، يعني كنديرها للوجه ديالنا وللذات، كنديروها للذات ديالنا كاملة. فاش نبغيو نديرو الماسك كنديرو نحيدو، يعني باش نديرو الماسك بغينا. المهم داكشي اللي كنحتاجوه للجسم ديالنا، داكشي ديال الحمام كامل كاين هنايا. هادو هما الوصفات اللي كانوا يديروهم الجدات ديالنا. كانوا يديروا هذاك السالميه، الملاحظة ديال السالميه كيديروها، كيقول لك باش الراس الا كانت فيه السخانه وهذا كتمشي، وهذا راه يصلح بزاف. يعني دوك المواد اللي فيه، دوك الاعشاب اللي فيه راهم صالحين بزاف. انا هذا ما غاديش نخليه هكا، غادي نسيقو. عندي الماء طايب وغادي نوريكم كيفاش غادي نديرو. غادي نردو الغسول كيف ما كان في الاول، ولكن هو مسقي ومعشب في نفس الوقت، لان هذاك واخا مسقي هنا الماء ما طيبش بزاف، غير دافي، ولكن ماشي مشكل. نخلط ونرجع معكم. هنايا بعد ما خلطتو مزيان، هانتوما عاطي اللون الخضوره. غادي نجيب واحد اللاطه وغادي نصب فيها هذا الخليط. هذا الاغلبية كنديروه في الصيف فاش يكون الحال سخون بزاف، كنديروه في الشمس كيبس كينشف مزيان، ولكن دابا شوية برد الحال، داك الشمس ما كافياش. نديروه في الفران فاش نكملو، فاش نخبزو نطيبو الخبز ولا نطيبو كيكة ولا، كنديرو هاد الصني، هاد اللاطه نديروها في الفران وكنخليوها تنشف. الفران كيكون طافي، يعني حتى نطيبو الخبز ونديرو داك الصني، هاد اللاطه نديروها في الفران من مور الخبز، الفران يكون طافي ولكن يكون سخون. هنايا غادي نسرحها مزيان وهي غادي تتشرب، وكما قلت لكم نديروها في الفران. وهو عندنا الغسول مسقي، هذا فاش نديروه حتى نغسلو الشعر ديالنا. بالنسبة للي نديروه في الشعر، حتى نغسلو الشعر ديالنا مزيان بالشامبوان، نكونوا دايرين الحنة ونغسلو الشعر ديالنا، عاد نديرو هذا، نديرو هذا الغسول ونخلي واحد 10 دقائق حتى لربع ساعة كاع ماشي مشكل، ونشلو بالماء، ما نزيدو من موراه لا شامبوان لا حتى شي حاجة. انا ما غاديش يقدني الوقت، الفيديو غادي يجي طويل. المهم ندير شي فيديو اخر ان شاء الله، وفاش ندير غادي نوريكم الغسول كيفاش جا. انا دابا هذا نخليه يبس، فاش كيبس مزيان كنعمرو في واحد القرعة، كنحيد به، ندير للوجه وندير للشعر، نديرو للجسم ديالنا كامل. المهم راه كيرطب، وجربوها البنات ما غاديش تندموا عليه. ولا وصل حتى لهنايا ديروا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد، ديروا واحد اللايك زوين بحالكم، والسلام عليكم مع فيديو اخر جديد ان شاء الله.